بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم سبحان الله رب العرش العظيم. يا حليم يا كريم سبحان الله رب العرش العظيم. يا حكيم يا قديم سبحان الله رب العرش العظيم. يا حنان يا منان سبحان الله رب العرش العظيم. يا ودود يا محمود سبحان الله رب العرش العظيم. يا نبيل يا دليل سبحان الله رب العرش العظيم. يا مقيل يا منيل سبحان الله رب العرش العظيم. يا وكيل يا كفيل سبحان الله رب العرش العظيم. يا قاضي يا عادل سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ يكن. أشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم. أسألك بعزتك قدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة، فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله. فإن تولوا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمتهم وذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا كفيل إنك أنت العزيز الحكيم. يا سلام يا مؤمن إنك أنت العزيز الحكيم. يا مجيب يا رقيب إنك أنت العزيز الحكيم. يا حسيب يا بديع إنك أنت العزيز الحكيم. إن ربي لغفور رحيم. إن ربي لغفور رحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.